فيستيون T77 متوفرة بكل الالوان، الاحمر، الاصفر، الابيض. ويانا التسجيل مفتوح، صالة العرض في دياله. هاي متوفرة باللون الاحمر واللون الاصفر وكل الالوان. محرك 1500 توربو، القسط 650 الف دينار، التسجيل مفتوح، دياله وبغداد. هاي سياراتنا موجوده، خلينا نشوفكم داخل السياره. طبعا هاي دخول ذكي. هاي سيارتنا مثل ما تشوفون، هاي البانوراما مالتها، هم خلي نفتحها. هاي نفتح لكم البانوراما همينه، شوفوها. خلينا نفتح البانوراما. هاي انفتحت، وهاي فتحة السقف مثل ما تشوفوها. سيارة تحكم جهتين، وفرة باللون الأحمر. هاي شوفوا الدواخل السيارة مالتنا، تبريد قطعتين، وهاي البانوراما شوفوها الداخل، وهاي مقصورة القيادة. هاي الأبواب هاي شوفوها، اللون الأحمر واللون الأصفر. وكيل بستون في محافظة ديالى، البيع بالنقد وبالتقسيط. سياراتنا موجودة بالنقد 37 مليون دينار عراقي رقم بغداد، وبالتقسيط قسط 650 ألف دينار، ضمان 5 سنوات وصيانة مجانية لمدة سنة. في أمان الله.